منين انتي مادموزيل؟ انا من مصر وانت؟ انا الجيريان ميلو منطح. وش ديري في حياتك مادموزيل؟ انا بقرا في الجامعة وانت؟ انتي بقرا في الجامعة وانا طر في سوناطراك. يا دكتور عندي عامين زواج ومازال ما جبت دراري، علاه؟ قل لي كاين كش واحد في عائلتكم ما يجيبش دراري تان؟ شيخ بابا. وانت منين جيت؟ انا جيت من الدار، علاه؟ السلام عليكم حضارة. قل لي انت متزوج؟ متزوج. مع من؟ متزوج بمرأة. على كاين يتزوج مع راجل؟ بيان سير كاين. شكون؟ انا اختي مزوجة براجل. Hier on a passé l'histoire, la philo ça reste de la philo, aujourd'hui on a passé l'arabe, c'est facile. لا خويا نكذب عليك، الصباح العشيه حتى شي حاجه جيبنا بغيت نعرف ليه جيبنا الاساس نجيو للسبشي. Bon, c'est un peu difficile parce que on a beaucoup de stress à gérer, mais ça va. Ça s'est bien passé, Inch'Allah. On aura le bac, faut que j'ai mention très bien, Inch'Allah. Ya Rabbi. خويا جبت التليفون نقلت اخويا كنقدم تحيه للتسجيله التليفونات وداك الشيء وكنقول الامتحان كان في المتناول ديما راجع ديما كوكاب وتحيه لليسرى. أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت وقعت ضحكت منها القطة. باء بطة نطت وقعت ضحكت منها القطة. تاء تاج فوق الرأس فيه ذهب وفيه الماس. تاء تاج فوق الرأس فيه الذهب وفيه الماس. تاء ثعلب صاد دجاجة هو مكار وقت الحاجة. تاء ثعلب صاد دجاجة هو مكار وقت الحاجة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة فيه طواف حول الكعبة. حاء حج أسمى رغبة فيه طواف حول الكعبة. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. دال ذئب وحش صعب لا يرهبه إلا الكلب. دال ذئب وحش صعب لا يرهبه إلا الكلب. طاء طفل أجمل طفل وهو نظيف حسن الشكل. طاء طفل أجمل طفل وهو نظيف حسن الشكل. زاي زهرا أصفر أحمر وهو لعيني أجمل منظر. زاي زهرا أصفر أحمر وهو لعيني أجمل منظر. ضاد ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. ضاد ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. فاء فيل ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. فاء فيل ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صادت سمكة. صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صادت سمكة. خلصنا يا رياض ارفعها وخلصنا. تحيا الجزائر الجزائر بطلة افريقيا.